بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. النهاردة بإذن الله هنشتغل مع بعض مفرش كروشيه مدور شكله رقيق وسهل جدا في شغله. المفرش عبارة عن 9 سطور بس، ما بياخدش معانا وقت في شغله ولا بياخد خيط كمان. هنا اشتغلت المفرش بخيط الستيفا وإبرة مقاس 2 الستانلس، أخد مني 16 جرام من الخيط. أما هنا فاشتغلته بخيط غزل رقم 6 وإبرة مقاس 2 الستانلس، أخد مني برضو 16 جرام من الخيط. يعني انت تقدري تعملي المفرش من أي بواقي خيوط متوفرة عندك. يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ المفرش. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 12 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بتدخلي جوه أول سلسلة تقفلي بمنطلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليها. كده عملنا حلقة البداية. السطر الأول هيبقى عندنا فيه 28 غرزة حشو. أول غرزة حشو بتشتغليها بترفعي اللفة لفوق وبتدخلي كده وبتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمرة، تسحبي اللفة وتقفلي على اللفتين مع بعض. كده اشتغلنا أول غرزة حشو في السطر. هنكملهم 28 غرزة حشو. كده 2 3 4 5. وكل ما بتشتغلي 5 غرز مثلا أو 6 بتقربي كده الغرز من بعض عشان الحلقة تكفي معاكي وتطلع شكل الغرزة مظبوط. تمام. هتكملي كده لحد ما تكمليهم 28 غرزة حشو. أنا كده كملتهم 28 غرزة حشو. هنقفل بمنزلقة على أول غرزة حشو. أول غرزة حشو عندنا أهي. تمام. هتدخلي كده تحتها وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. يبقى كده السطر الأول عندنا فيه 28 غرزة حشو. بعد كده بتقصي الخيط اللي كنتي واخداه تحت الشغل. السطر التاني بدايته بترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3 4، ودول كده بنعتبرهم عمود بلفتين. احنا المفرش عندنا هيبقى الأعمدة فيه بلفتين. كده ارتفعنا 4 سلاسل، هتشتغلي بعدهم سلسلة. يعني كده اعتبر اشتغلنا عمود بلفتين سلسلة على أول غرزة حشو. بعد السلسلة بتاخدي لفتين على الإبرة وعلى تاني غرزة حشو بتشتغلي عمود بلفتين. والعمود أبو لفتين بناخد عدد لفاته على 3 مرات، كل لفتين مع بعض. لفتين لفتين لفتين. بعد العمود أبو لفتين بتشتغلي سلسلة، تاخدي لفتين على الإبرة وعلى غرزة الحشو اللي بعدها بتشتغلي عمود بلفتين. ناخد عدد لفاته على 3 مرات وسلسلة، عمود بلفتين على غرزة الحشو اللي بعدها وبعد العمود بلفتين سلسلة. وهو ده اللي بيكرر معاكي لحد آخر السطر. على كل غرزة حشو من 28 بتشتغلي عمود بلفتين وبعد العمود بلفتين بتشتغلي سلسلة. تمام. فهيبقى عندك 28 من العمود سلسلة بما فيهم ارتفاع ال4 سلاسل. آخر السطر التاني بعد ما كررتي واشتغلتي على كل غرزة حشو عمود بلفتين وبعده سلسلة، بعد آخر سلسلة بتقفلي المنزلقة على ربع سلسلة. تعدي 1 2 3 4. تمام. ويبقى عندك فاضل سلسلة اللي هي هتبقى الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. هتدخلي كده جوه ربع سلسلة، 1 2 3 جوه ربع. تمام. تقفلي بمنزلقة. ده كده شكل السطر التاني. عندنا فيه 28 من العمود ابو لفتين سلسلة. السطر التالت بدايته بترتفعي باللفة لفوق كده واحنا هنشتغل على العمود غرزة حشو. فهتدخلي جوه ربع سلسلة اللي هي بتعتبر معانا أول عمود، تسحبي الخيط وتقفلي على اللفتين مع بعض. كده يعتبر اشتغلنا غرزة حشو، ما بنرتفعش للسطر. تمام. هتدخلي جوه السلسلة تشتغلي غرزة حشو على العمود، غرزة حشو جوه السلسلة، غرزة حشو على العمود، غرزة حشو. هو ده اللي هيكرر معاكي لحد آخر السطر. بتشتغلي جوه كل سلسلة غرزة حشو وعلى كل عمود غرزة حشو. تمام. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر التالت بعد ما اشتغلتش على كل عمود غرزة حشو وجوه كل سلسلة غرزة حشو بتقفلي بمنزلقة على أول غرزة حشو.
تنادي كده أول غرزة حشو، تدخلي كده تحت الطرفين بتوعها وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليها. احنا عندنا هنا عدد غرز الحشو 56 غرزة حشو. السطر الرابع بدايته هنشتغل على أول غرزة حشو غرزة كلاستر من 3 أعمدة والعمود فيها بلفتين، فهترتفعي 4 سلاسل 1 2 3 4 باعتبارهم أول عمود. تاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي على نفس غرزة الحشو اللي هي الأولى، تسحبي الخيط وتاخدي لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. تاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي على نفس غرزة الحشو، تشتغلي عمود بلفتين، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. هيبقى عندك 3 لفات على الإبرة عشان هنا لفة أول عمود هي اللفة الأساسية. هتاخدي 3 لفات مع بعض كده قفلنا غرزة الكلاستر. بعد غرزة الكلاستر بتشتغلي سلسلتين، تاخدي لفتين على الإبرة وبتسيبي غرزة حشو، وهنشتغل 4 أعمدة على كل غرزة حشو عمود بلفتين، فكده سيبنا غرزة حشو. هتشتغلي كده أول عمود على الغرزة اللي بعدها كده 2 3 4. كده اشتغلنا 4 أعمدة بلفتين على كل غرزة حشو عمود بلفتين. بعد ال4 أعمدة بتشتغلي سلسلتين، يبقى الفرق ما بين غرزة الكلاستر وأول عمود سلسلتين، والفرق ما بين العمود الرابع وأول غرزة كلاستر هيبقى سلسلتين. هي دي الغرزة معانا وبنشتغلها على 7 من غرز الحشو. احنا عندنا 56 غرزة حشو، 56 على 7 فيها 8، يعني الجزء هيكرر معانا في السطر 8 مرات. أنا هشتغل معاكي الجزء دلوقتي مرة ودي بتكرريه هو لحد آخر السطر. هتاخدي لفتين على الإبرة وبتسيبي غرزة حشو، يبقى المسافة اللي بتسيبيها غرزة حشو، وبتشتغلي على اللي بعدها غرزة كلاستر من 3 أعمدة بلفتين. بتاخدي من كل عمود لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. كده ده تاني عمود على نفس الغرزة، بنشتغل تالت عمود. هنا هيبقى عندك 4 لفات على الإبرة عشان لفة أول عمود موجودة. تاخدي ال4 لفات مع بعض كده بسحبة واحدة، كده قفلنا غرزة الكلاستر. بعد غرزة الكلاستر بتشتغلي سلسلتين وبتسيبي غرزة حشو وتشتغلي 4 أعمدة بلفتين على كل غرزة حشو عمود. 1 2 3 4. بعد ال4 أعمدة بتشتغلي سلسلتين 1 2، يبقى الجزء اللي بيتكرر معاكي هو غرزة كلاستر من 3 أعمدة بلفتين على غرزة الحشو، سلسلتين تسيبي غرزة حشو تحت وتشتغلي 4 أعمدة بلفتين على كل غرزة حشو عمود بلفتين وسلسلتين وتسيبي غرزة حشو وبتكرري. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر الرابع بعد ما كررتي بيبقى عندك بعد ال4 أعمدة بلفتين في سلسلتين وتحت غرزة حشو، دي المسافة ما بين ال4 أعمدة وغرزة الكلاستر. هنقفل هنا بمنزلقة مطرح ما قفلنا الأعمدة، تدخلي كده مطرح ما قفلتي غرزة الكلاستر، تمام، وتسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. ده كده السطر الرابع. السطر الخامس بدايته هترتفعي 4 سلاسل 1 2 3 4 باعتبارهم أول عمود من غرزة الكلاستر. هتاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي كده على غرزة الكلاستر مطرح ما قفلنا الأعمدة، تشتغلي عمودين، بتاخدي من كل عمود لفتين وتسيبي لفة. كده 1 كده 2، فكده بقى عندنا ال3 أعمدة بتوع غرزة الكلاستر. بتاخدي ال3 لفات مع بعض بسحبة واحدة، في أول السطر بيبقى عندك 3 لفات بس، تمام. كده اشتغلنا فوق غرزة الكلاستر غرزة كلاستر، احنا هنا المفروض بنشتغل فوقها 3، هنيجي في آخر السطر ونشتغل الاتنين. هتاخدي بعد كده سلسلتين، تشتغلي سلسلتين وتاخدي لفتين على الإبرة، وهنا هنجمع ال4 أعمدة مع بعض بغرزة كلاستر من 4 أعمدة، فبنشتغل على كل عمود بلفتين، ناخد منه لفتين ونسيب لفة على الإبرة، على التاني عمود ونسيب منه لفة على الإبرة، والأعمدة بلفتين زي ما انت شايفة كده، على التالت وعلى الرابع. يبقى كده اشتغلنا 4 أعمدة بلفتين على كل عمود بلفتين وبنسيب منه لفة. عندنا 5 لفات على الإبرة، ال4 بتوع الأعمدة واللفة الأساسية، فبتاخدي
5 لفات مع بعض بسحبة واحدة، وبتشتغلي بعدهم سلسلتين. تمام. الجزء اللي انا هشتغله معاكي ده هو اللي هيكرر معاكي لحد اخر السطر. هنا مش كامل، لكن هنا هيبقى كامل. هنشتغل على غرزة الكلاستر 3 غرز كلاستر ما بين كل غرزة واللي بعدها سلسلتين. فبتدخلي كده مطرح ما قفلتي أعمدة غرزة الكلاستر، يعني على راس غرزة الكلاستر، وتشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة بلفتين، 1 ونسيب منه لفة، 2 3. كده اشتغلنا أول غرزة كلاستر. تاخدي اللفات مع بعض وبتشتغلي بعدها سلسلتين، 1 2. تدخلي على نفس غرزة الكلاستر كده على راس غرزة الكلاستر، تشتغلي تاني غرزة كلاستر من 3 أعمدة بلفتين، بتقفليها وتشتغلي بعدها سلسلتين، 1 2. تاخدي لفتين على الإبرة وفي نفس المكان كده بتشتغلي تالت غرزة كلاستر، عمود 2 3. عندنا كده 4 لفات على الإبرة، بناخد الأربعة مع بعض بسحبة واحدة. فكده انت اشتغلتي على غرزة الكلاستر 3 من غرزة الكلاستر، 1 2 3 ما بين كل غرزة واللي بعدها سلسلتين. فعندنا في الجزء ده 2 من السلسلتين. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وبنشتغل على الأربع أعمدة غرزة كلاستر من 4 أعمدة. بتشتغلي على كل عمود عمود، وبتسيبي من العمود لفة على الإبرة كده، 1 2 3 4. سيبنا من كل عمود منهم لفة على الإبرة، بيبقى عندك 5 لفات، الأربعة بتوع الأعمدة واللفة الأساسية بتاخديهم مع بعض بسحبة واحدة، وبتشتغلي بعدهم سلسلتين. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. على كل غرزة كلاستر بتشتغلي 3 من غرزة الكلاستر ما بين كل غرزة واللي بعدها سلسلتين، وبعدين سلسلتين، وعلى الأربع أعمدة بتجمعيهم بغرزة كلاستر من 4 أعمدة وبعدهم سلسلتين. وزي ما انت شفتي كده غرزة الكلاستر هنا من أعمدة بلفتين، المفرش هنا بالأعمدة بلفتين. تمام. هتكرري كده الجزء ده لحد آخر السطر. آخر السطر الخامس بعد ما اشتغلتي غرزة الكلاستر اللي من 4 أعمدة وبعدها سلسلتين، هنكمل الجزء اللي بدأناه في أول السطر وهنشتغل غرزتين الكلاستر. تمام. فهتاخدي لفتين على الإبرة وبتدخلي كده على غرزة الكلاستر مطرح ما قفلنا الأعمدة اللي في السطر اللي تحت. تمام. تدخلي كده تشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة، بتقفليها وتشتغلي سلسلتين، تاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي تاني في نفس المكان تشتغلي غرزة الكلاستر التانية. احنا كنا بدأنا السطر بتالت غرزة كلاستر كده، اشتغلنا الأولى وبنشتغل التانية، وبتقفليها وتشتغلي السلسلتين، وهتقفلي منزلقة على غرزة الكلاستر مطرح ما قفلنا الأعمدة. تدخلي كده وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة كده. احنا كملنا الجزء اللي بدأناه في أول السطر. فبتظبطي بقى الشغل كده عشان ما يبقاش الأعمدة فوق بعض كده. ظبطت معانا. تمام. وده كده شكل السطر الخامس. السطر السادس بدايته هتشتغلي على غرزة الكلاستر. احنا هنا عندنا 3 من غرزة الكلاستر، 1 2 3. هتشتغلي على تالت واحدة منهم غرزة كلاستر من 3 أعمدة. فبدايتها في أول السطر بتبقى ارتفاع 4 سلاسل، وبتشتغلي عمودين، بتسيبي من كل عمود لفة على الإبرة، وفي أول السطر غرزة الكلاستر بتبقى عندنا على الإبرة 3 لفات بناخدهم مع بعض كده. اشتغلنا على تالت غرزة كلاستر وغرزة كلاستر. بعدها على طول بتروحي على غرزة الكلاستر اللي هي كانت من 4 أعمدة اللي اشتغلناها على الأعمدة، تشتغلي برضو عليها غرزة كلاستر من 3 أعمدة. بتقفليها، وعندنا هنا 3 من غرزة الكلاستر، 1 2 3. على أول واحدة بتشتغلي غرزة كلاستر،
فكده احنا عندنا 3 من غرز الكلاستر ورا بعض مفيش فرق سلاسل بينهم، 1 2 3. بنشتغل 3 غرزة الكلاستر دول، بنشتغل واحدة منهم اللي هي الأولى على تالت غرزة كلاستر تحت، والتانية على غرزة الكلاستر اللي كانت من 4 أعمدة اللي اشتغلناهم فوق من الأعمدة، والتالتة بتشتغليها على أول غرزة كلاستر من التلاتة. بعد 3 غرز كلاستر بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. تاخدي لفتين على الإبرة، وهنا عندنا 3 من غرزة الكلاستر، اشتغلنا على أول واحدة منهم تالت غرزة كلاستر. هنشتغل على التانية 5 أعمدة بلفتين، 1 2 3 4 5. يبقى كده اشتغلنا على تاني غرزة كلاستر تحت، تمام. 5 أعمدة بلفتين، 1 2 3 4 5. 3 سلاسل، 1 2 3. يبقى الجزء هنا اللي بيتكرر معاكي عبارة عن 3 من غرزة الكلاستر، تمام، وبعدين 3 سلاسل، 5 أعمدة بلفتين، 3 سلاسل. أنا هشتغلها معاكي مرة، الجزء ده هشتغله معاكي مرة كمان وانتي بتكرريه هو لحد آخر السطر. يبقى عندنا 3 من غرزة الكلاستر ورا بعض، أول واحدة على تالت غرزة كلاستر تحت، تاني واحدة على غرزة الكلاستر اللي كانت من 4 أعمدة، وتالت واحدة على أول غرزة كلاستر. فهتشتغلي كده على تالت غرزة كلاستر تحت غرزة كلاستر. بتقفليها وتشتغلي على غرزة الكلاستر اللي من 4 أعمدة، تدخلي كده على غرزة الكلاستر مطرح ما قفلتي الأعمدة، وتشتغلي تاني غرزة كلاستر من 3 أعمدة بلفتين. بتقفليها وتشتغلي تالت غرزة كلاستر على أول غرزة كلاستر من التلاتة اللي في السطر اللي تحت، غرزة كلاستر من 3 أعمدة، وبتقفليها. فكده بيبقى عندك 3 من غرزة الكلاستر ورا بعض ومفيش فرق سلاسل ما بينهم. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، يعني هنا بقى السطور اللي تحت كان سلسلتين، أما هنا 3. في غرزة الكلاستر اللي في النص بتشتغلي عليها 5 أعمدة بلفتين، 1 2 3 4 5. بعد ال5 أعمدة بلفتين بتشتغلي 3 سلاسل، وبتكرري كده وخلاص. انت شايفة كده عندنا بيبقى 3 غرز كلاستر ورا بعض، 1 2 3، وبعدهم بتشتغلي 3 سلاسل وتشتغلي ال5 أعمدة وبتكرر. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول غرزة الكلاستر الأولى من التلاتة لحد ال3 سلاسل اللي بعد ال5 أعمدة بلفتين. آخر السطر السادس بعد ما كررتي بيبقى في آخر السطر عندك ال5 أعمدة بلفتين وبعدهم 3 سلاسل. احنا هنا كنا بادئين من على تالت غرزة كلاستر، تمام. هتقفلي بمنزلقة على راس غرزة الكلاستر مطرح ما أخدتي اللفات مع بعض كده. ده كده شكل السطر السادس. السطر السابع بدايته هنشتغل على غرزة الكلاستر، احنا كده عندنا 3، هنشتغل على الأولى غرزة كلاستر من 3 أعمدة، فهترتفعي ال4 سلاسل وتشتغلي العمودين وبتسيبي من كل عمود لفة على الإبرة. كده اشتغلنا غرزة كلاستر. بعدها هتاخدي لفتين على الإبرة وبتسيبي غرزة الكلاستر التانية وبنشتغل على التالتة غرزة كلاستر من 3 أعمدة، 1 2 3. فكده بقى عندنا 2 من غرزة الكلاستر، تحت كانوا 3 هنا قالوا بقوا 2 عشان سيبنا اللي في النص مشتغلناش عليه. هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتاخدي لفتين على الإبرة. عندنا هنا 5 أعمدة بلفتين، هنشتغل على أول عمودين على كل عمود عمود بلفتين، 1 2.
على تالت عمود هتشتغلي عمودين، 1 2. فكده بقى عندنا 4 أعمدة. بعد كده بتشتغلي على العمود الربع عمود وعلى الخامس عمود، يعني عمودين على كل عمود عمود، فكده 5 وكده 6. فكده تحت كانوا 5 أعمدة، في السطر ده بقوا 6 زادوا عمود. تمام، عشان اشتغلنا على التالت عمود عمودين. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هو ده الجزء اللي هيتكرر معاكي لحد آخر السطر. هيبقى عندنا غرزتين كلاستر ورا بعض، أول غرزة منهم على أول غرزة كلاستر من التلاتة، وتاني غرزة على التالتة. بتسيبي التانية مش بتشتغلي عليها، وبتشتغلي على التالتة غرزة كلاستر من 3 أعمدة. يبقى كده اشتغلنا غرزتين كلاستر ورا بعض، واحدة على الأولى وواحدة على التالتة. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. يبقى هنا زاد عدد السلاسل وبقوا 5. هنشتغل 6 أعمدة على أول عمودين على كل عمود عمود، 1 2. على العمود التالت بتشتغلي عمودين، فهيبقى عندنا كده 3 4. وعلى الرابع والخامس على كل عمود عمود، فكده 5 6. بعد ال6 أعمدة بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. ويبدأ بقى معاكي التكرار، والجزء هنا عبارة عن غرزتين كلاستر، واحدة على الأولى وواحدة على التالتة، وبعدين 5 سلاسل، 6 أعمدة، 5 سلاسل. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر السابع بعد ما كررتي بيبقى عندك هنا بعد ال6 أعمدة 5 سلاسل. هتقفلي بمنزلقة على ايه؟ على راس غرزة الكلاستر الأولى. ده كده شكل السطر السابع. السطر الثامن بدايته هنشتغل على تاني غرزة كلاستر. هتدخلي كده بمنزلقة على راس غرزة الكلاستر وترتفعي 4 سلاسل باعتبارهم أول عمود من غرزة الكلاستر، وتشتغلي غرزة كلاستر. هنشتغل منها العمودين اللي هو التاني والتالت. نشتغل عمودين ونسيب من كل عمود لفة على الإبرة. عندنا ال3 لفات بناخدهم مع بعض بسحبة واحدة، فكده كان عندنا 3 غرز كلاستر، بقوا 2 بقوا واحدة. بنشتغل غرزة الكلاستر على تاني غرزة كلاستر. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3. تاخدي لفتين على الإبرة، وعندنا هنا 6 أعمدة. على أول 3 منهم هنشتغل على كل عمود بلفتين، 1 2 3. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وهنا هنشتغل عمود ب3 لفات. هتاخدي كده 3 لفات على الإبرة، 1 2 3. تمام، وبتدخلي ما بين العمود التالت والرابع، مش على العمود ما بينهم كده. تمام، تشتغلي عمود ب3 لفات، بتاخدي لفتين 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 لفتين، يعني خدنا عدد لفاته على 4 مرات. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وبنرجع نشتغل على ال3 أعمدة على كل عمود بلفتين. فتاخدي بالك كده ان احنا بنشتغل على العمود الرابع اهو. تمام، كده أول عمود بلفتين، كده 2، كده 3. فكده فوق ال6 أعمدة اشتغلنا 3 أعمدة بلفتين، 5 سلاسل، عمود ب3 لفات ما بين العمود الثالث والعمود الرابع، وبعدين 5 سلاسل، 3 أعمدة بلفتين على ال3 أعمدة اللي هو الرابع والخامس والسادس. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3. يبقى احنا هنا ما بين غرزة الكلاستر وأول 3 أعمدة عندنا 3 سلاسل، وما بين ال3 أعمدة وغرزة الكلاستر عندنا برضو 3 سلاسل.
هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. انا هشتغله معاكي مرة كمان وانتي بتشتغليه هو لحد اخر السطر. عندنا هنا غرزتين كلاستر، هنسيب الاولى وعلى التانية هنشتغل غرزة كلاستر. بعد غرزة الكلاستر بيبقى عندنا 3 سلاسل، 1 2 3. تاخدي لفتين على الإبرة وهنشتغل على أول 3 أعمدة، على كل عمود عمود بلفتين، عمود 2 3. بعد ال3 أعمدة بيبقى عندنا 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وتاخدي 3 لفات على الإبرة وهنشتغل عمود ب3 لفات ما بين العمود التالت والرابع، تدخلي كده ما بينهم. تمام، تشتغلي عمود ب3 لفات وتاخدي عدد لفاته على 4 مرات، لفتين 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 لفتين، وبعدين 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. تاخدي لفتين على الإبرة وبتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود كده. ده على الرابع وعلى الخامس وعلى السادس. فده كده بيبقى الشكل عندك. العمود ابو 3 لفات بيخلي الجزء ده كده عالي لفوق. تمام، بعد كده بقى بعد ال3 أعمدة اللي بعد ال5 سلاسل بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. ويبدأ بقى التكرار، غرزة كلاستر على تاني غرزة كلاستر وبتكرر. يبقى هنا عندنا ما بين غرزة الكلاستر وال3 أعمدة 3 سلاسل، أما هنا في النص ما بين العمود أبو 3 لفات والعمود أبو لفتين 5 سلاسل، وهنا برضو 5 سلاسل. يبقى ال5 سلاسل في الجزء ده. تمام، وبعد كده بقى بتشتغلي 3 سلاسل، وهو ده الجزء اللي يتكرر معاكي لحد آخر السطر. هتكرري كده ونرجع نكمل. آخر السطر الثامن بعد ما كررتي واشتغلتي ال3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على راس غرزة الكلاستر. وده كده شكل السطر الثامن. احنا دلوقتي هنشتغل السطر التاسع، والسطر التاسع ده هيبقى آخر سطر معانا في المفرش. على غرزة الكلاستر هنشتغل غرزة حشو. هترفعي اللفة لفوق كده وتدخلي على غرزة الكلاستر تشتغلي غرزة حشو، 3 سلاسل، غرزة حشو. يبقى على غرزة الكلاستر بنشتغل غرزة حشو 3 سلاسل غرزة حشو. جوه ال3 سلاسل هتشتغلي 3 غرز حشو، 1 2 3. وعلى كل عمود من ال3 بتشتغلي غرزة حشو، 1 2 3. جوه ال5 سلاسل هتشتغلي 5 غرز حشو، 1 2 3 4 5. يبقى جوه ال5 سلاسل بنشتغل 5 غرز حشو، وجوه ال3 سلاسل بنشتغل 3. هتشتغلي بعد ال5 غرز حشو 3 سلاسل، 1 2 3. وعلى العمود ابو 3 لفات هنشتغل غرزة كلاستر من 3 أعمدة، بس هنا غرزة الكلاستر من عمود بلفة. فهتشتغلي كده أول عمود وتسيبي لفة، تاني عمود وتسيبي لفة، تالت عمود وتسيبي لفة، وتاخدي ال4 لفات مع بعض. كده اشتغلنا على العمود ابو 3 لفات غرزة كلاستر من 3 أعمدة بلفة، 3 سلاسل، وبتشتغلي جوه ال5 سلاسل 5 غرز حشو، 1 2 3 4 5. فالجزء ده كده بيبقى عالي معاكي لفوق بالشكل ده، اللي هو فوق العمود ب3 لفات. اللي بيتكرر معاكي ان جوه ان على كل عمود بتشتغلي غرزة حشو، 1 2 3. جوه ال3 سلاسل بتشتغلي 3 غرز حشو، 1 2 3. على غرزة الكلاستر بتشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل غرزة حشو. جوه ال3 سلاسل 3 غرز حشو، 1 2 3. على ال3 أعمدة على كل عمود غرزة حشو، 1 2 3. يبقى احنا هنا بنشتغل على ال3 أعمدة على كل عمود غرزة حشو، وجوه ال5 سلاسل
5 غرز حشو، 1 2 3 4 5. اللي بيختلف معاكي بقى ان على العمود ابو 3 لفات قبله بتشتغلي 3 سلاسل، وعليه بتشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة بلفة، وبعدين 3 سلاسل، 5 غرز حشو جوه ال5 سلاسل. يبقى الجزء ده عندك 3 سلاسل بعد غرزة الحشو ال5، غرزة كلاستر من 3 أعمدة بلفة، وبعدين 3 سلاسل، 5 غرز حشو، 1 2 3 4 5، وعلى كل عمود 1 2 3، على كل عمود من 3 غرزة حشو. تمام. فده اللي بيتكرر معاكي، بتكرري كده لحد آخر السطر. جوه كل 3 سلاسل 3 غرز حشو، وعلى كل عمود غرزة حشو، جوه ال5 سلاسل 5 غرز حشو، وعلى العمود ابو 3 لفات بتشتغلي 3 سلاسل قبله، وبعدين غرزة كلاستر من 3 أعمدة بلفة 3 سلاسل. اما على غرزة الكلاستر بتشتغلي عليها نفسها غرزة حشو 3 سلاسل غرزة حشو. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر بعد ما كررتي ده كده بيبقى الشكل عندك. تمام. اشتغلنا كده آخر 3 غرز حشو جوه ال3 سلاسل. هنا بقى بعد غرزة الحشو التالتة بتسحبي الخيط وبتخلي حتة خيط صغيرة كده عشان نقفل بيها، وبعد كده بتقصي الخيط وتركبيه في إبرة التقفيل. بعد ما قصيتي الخيط وركبتيه في إبرة التقفيل بتدخلي كده على أول غرزة حشو اشتغلتيها من قدام الشغل زي ما انت شايفة كده. تمام. وتسحبي الخيط وبترجعي تاني تدخلي ما بين طرفين تالت غرزة حشو اللي هي آخر غرزة حشو معانا في السطر. تدخلي كده ما بين الطرفين في النص وتعدي بالشكل ده، وبعد كده بتظبطي السلاسل بحيث كده ان الغرز من فوق تبقى بنفس الشكل كده. تمام. عامله حرف في من فوق او خط سلاسل. بعد كده بقى بعد ما بتظبطي بتنزلي كده تدخلي تحت الغرز بشويش كده عشان ما تشديش الشغل، وبترجعي تدخلي تاني وبتعدي كده وتنزلي من تحت غرز الحشو. هتعدي كده وتنزلي من تحت غرز الحشو لحد ما توصلي كده ان انتي تبقي قفلتي حلو، وبعد كده بتقصي الخيط. ده كده بيبقى شكل المفرش بعد ما خلص زي ما انت شايفه شكله جميل ورقيق. وبعد بقى ما تخلصي المفرش بتكوي، ترفعي الجزء ده كده عشان ده بيبقى عالي معانا. تمام. بترفعيه لفوق كده وبتكويه على ظهر الشغل بمكوه خفيفه، ويستحسن تحطي حته قماشه كده عشان ما تديكيش لمعه لو الخيط من اللي بيلمع. وبعد كده بقى بيبقى عندك الشغل مفرود وشكله جميل جدا. ده كده الشكل عندك. انا بكده خلصت معاكي فيديو المفرش. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.